سلام سلام، مرحبا بكم معايا كامل اللي راكم تشوفوني واللي مالفين يشوفوني. نقول لكم على بالي طولت عليكم، كاين بزاف اللي سقساوني قالوا لي ما راكيش تباني، وين راكي؟ كان عندي واحد l'empêchement. راني جيت لكم اليوم فيديو جديدة شوية spéciale aussi. Alors اللي مالفين يشوفوني نقول لهم مرحبا بكم وتبعوا معايا jusqu'à la fin، واللي جاو la première fois وطاحوا في هاد la vidéo تاعي، alors نقول لهم ما تنساوش تابونيو، ديروا اشتراك وتقعدوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا هاد la vidéo. راهي شوية spéciale وراهي justifier l'empêchement تاعي، الظرف اللي خلاني ما نبانش. Donc نقول لكم اقعدوا تبعوا la vidéo وما تنساوش تخلوا لي commentaire ولا حاجة اللي عجبتكم ولا حاجة تقولوها لي على هاد la vidéo. Donc نقول لكم اقعدوا وما تبدلوش القناة. Alors كيما راكم تشوفوا راني حنهضر لكم اليوم على نفاس. انا زيدت مرت لوسي، نقولها مبروك عليها، ربي يكمل لها بصحة ولهنا، جابت بنيته. كيما راكم تشوفوا هذا ولاد الدجاج يديروه للنافسه، راكم تشوفوا يديروه sous forme de roulé هكا، يروليوه ويديروه مع العسل. هدايا يديروه généralement، انا عجوزتي ديروا للنافسه كي يزيدوا نسلواسي ولا هكا واحد la famille، وحده من la famille، donc ديروه لهم وديروه لهم surtout مع الصباح، زعما après le petit déjeuner، زعما vers 10 10:30 11 تعطيه لهم ياكلوه. هي واش تدخل parce que هاد les œufs بالعسل تعسله لهم هكا من الفوق، تقول باللي راح يزيد لهم في الحليب، surtout les périodes d'allaitement، زعما اللي تكون زيدت جديدة راهي نافسه تعطيه لها مع الصباح باش تعاونها تزيد لها في الحليب تاعها اللي ترضع به ال bébé تاعها. كما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش يجي. Donc يديروه sous forme de roulé. وهنايا رانا جزنا البيبيه كما راكم تشوفوا، هادية عجوزتي بسم الله ما شاء الله عليها. هادي تدويشه الاولى تاعها كي خرجت من la clinique، عندها 2 jours 3 jours ملي خرجت من la clinique. Donc كيما راكم تشوفوا انا عجوزتي غير يخرجوا ما تخليهمش يبطاو، تمتم تدوش لهم. شوفوا وجدنا لها الاخر تاعها، la bassine الاخر تاعها اللي دوش لها فيها، كنا درنا فيها les pétales، راكم تشوفوا ال pétales داخل هذوك تاع الورد، toujours نديروهم حنا في الماء، يقول لك باش هذاك ال bébé يجي شغل مليح، يجي مواسي. Donc كيما راكم تشوفوا هاي بدات لها براسها، وهنايا هاي اللي كيتكمل لها، عاودت جوزت لها كامل على شعرها وكامل جوزت لها بال gant toilette. شوفوا انا عجوزتي الله يبارك عليها كيش تحكم ال bébé، انا على بالكم انا قلبي يتقطع كي نشوف هكذاك دير لهم، mais الله يبارك ولا غير تاع زمان يكذب عليك، تاع زمان وحدهم. شوفوا هنايا راح تغسل لها راسها complet مسكينه، رمت لها الماء كاع فوق راسها. شوفوا باش حكت لها دوك الشعيرات تاعها ولا cuir chevelu تاعها. شوفوا ما شاء الله، وهذيك البيبيه دايرة حاله بالبكا ما حبيتش تسكت. ديكورينا لها هنا شوية الاخر تاعها وين حطينا لها باش دوشت لها. شوفوا هنايا كملت لها راسها، هاي تمسح لها كامل، جوزت لها وجهها، جوزت لها تبدا لها. شوفوا سبحان الله تاع زمان دارت لها partie par partie، جبدات لها في شعرها ومن بعد راسها هكذايا، ومن بعد جازت لها لتحتها. شوفوا هنا تواسي لها في راسها، شوفوا هنا جازت لها لدوك الشعيرات تاعها، هاي تمشط لها فيهم هذوك زوج الشعرات. وشنو سبحان الله حكمت هذيك la brosse هذيك تاع les bébés، حكمت شغل تكرط لها la queue chevelue تاعها هكا، تحكيها لها تماسيها لها. شوفوا تاع زمان كيفاش عندهم les idées هكذايا. كملت لها شعرها، شوفوا جازت لحمها، راحت تغسل لها، دارت لها رغيوه على لحمها، دارت لها غير بصويبنا هكذايا، دارت لها في ال gant toilette. شوفوا ومن بعد دخلتها complet في هذيك الباسينه مسكينه وهي تسوغ هذيك الستوته. شوفوا رمت عليها الماء normal، هاي ليك هنا غسلت لها bien، فحفحتها كما يقولوا، نحت لها الجديد والقديم. وهنايا شوفوا لواتها في سريبتا، دارتها لواتها. شوفوا كي استحلات الطفلة هنا، جازت كامل جابت الطالك، دارت لها كاع لحمها بالطالك. شوفوا دهنته لها كامل بالطالك، سوبودغات كاع هذاك le talc sur le corps تاعها وخلاتها به شوية، ومن بعد جازت راحت تلبس لها حويجاتها. شوفوا لبست لها حويجاتها، عباكم كم رانا في زمان الصيف غير حاجة خفيفة، ما كثرت لهاش الحوايج. parce que سخانه باش تعطيها تخلي لها la température normale تاع le corps تاعها. شوفوا كيش استحلت، راهي تلقى روحها سلامتها. هاي ليك هنا راهي تلبس لها في حويجاتها، شوفوا تكملهم لها كامل. وحنا كاع رانا دايرين بها، راهم واحد شحال من واحد داير بها، رانا نشوفوا فيها. وهكذايا شوفوا هنا كملت، راح دير لها شوية رويحه، واحد هذيك l'eau de Cologne تاع les enfants، هذيك اللي شغل هذيك اللي تشبه شغل ريحه المازهر، ريحه تعرفوا ريحتها شغل تاع les bébés، تشمي فيها البخفان تاع les bébés، l'odeur تاع les bébés. سبحان الله. هادو تقيترات لبستهم لها مع la tenue، قالتنا باش تقاردي لها la température du corps تاعها تقعد مليحة، ما تقعدش même راهي مصيفت لها، بصح خلات لها تقيترات في رجليها. شوفوا هنايا عاودت دوشت لها بهذيك الريحة، عاودت دوشت لها، ماشي دارتها لها غير من الفوق غطستها كامل بها. هكذا راهي كملت لها la douche تاعها، وصحة ولهنا عليها. شوفوها ما شاء الله صغيرة ما فيها والو. هاي ليك، هاي كملت لها وهي راهي تلقى روحها. وش نقول لكم، راهي يد من ويد من. هاي ليك، ها هي بسلامتها. عقيبه ان شاء الله لي ما زالوا، ان شاء الله لي ما عندوش ربي يرزقو ان شاء الله يا ربي، ما يحرم واحد ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. وهنايا شوفوا هذه القهوة تاع العصر ولا القهوة تاع العشية ولا كل واحد كيفاش يسميها. donc درنا شوية طمينه، تعرفوا طمينه تاع النفسه، وهذه كيما راكم تشوفوا مشوشة. هاي ليك طمينه درنا لها شوية les dragées مع شوية les amandes effilées، وهذيك المشوشه درناها باش نشربوا بها قهوة. عباليش نتوما كل واحد والعوايد تاعو، ماذا بيا كل وحده تعطيني لي كيفاش ما فين يديروا مع نفسها كي تزيد وحده عندهم وكامل. donc انا حبيت اليوم نبارطاجي معاكم هاد كيما يقولوا هاد الفرحة وهاد l'occasion aussi اللي راهي عندنا ان شاء الله ما يحرم واحد منها. هذه هي راني بارطاجيتها معاكم، ما حبيتش نبخل عليكم. دوكا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، نتلاقاو ان شاء الله في prochaine vidéo، ونقول لكم سلام.